أيام بفكر وقف كل شي، بقول خلص، بس بعدين بفكر إنه الاستنزاف الحقيقي ما بالأرقام، بل بالإيقاع. مدينة تمشي أسرع من قدرتك وتطلب منك كل يوم تثبت إنك قادر تلاحق. الغالي ما بس الأجار، الغالي هو الإحساس إنك واقف مكانك، إنك تعبان ولسه لازم تكمل. في أيام بفكر وقف كل شي، بقول خلص، بس بعدين بفكر إنه الحياة ما هيك، لازم يكون في مخرج رغم طول هالسنوات اللي عدت بدون طريق واضح. وإنه كمان في ناس عم تتابع، يمكن قصتي نفس قصتهم، يمكن يكون أنا الشخص الملهم لإلهم كمان. متي الأرجنتينية، اكتبوا لنا ما هي فوائد المتة. في لحظة بكل تجربة هجرة تفهم إنه المشكلة ما بالطريق، المشكلة إن الطريق مصمم ليكون أطول من طاقة الإنسان، وما كل رحلة نهايتها سعيدة، أحيانا نهايتها تغيير مسار.